القودرون راهم يخدموا، راهم وقت الفطور، donc راهم يستناو يزيدوا يجيبوا les camions تاع القودرون. حنا هام les paysans تاع قاعدين هابطين. يا ربي ان شاء الله رمضان، ان شاء الله يا ربي الصحة والهنا. اليوم طول رجب راه شهرين رمضان خاوتي، ان شاء الله يلحق رمضان كون في ديارنا ان شاء الله، كل واحد راهو زي ربي ان شاء الله يفتح عليه. 45 46 côté F4 هنا داروا ال goudron. Voilà هاوليك الكودرون، الله يبارك ما شاء الله. Les machines تاع القدرة normalement باش يكملوا العشية هذه، راهي 12 تاع النهار. خدمة شابة الله يبارك. 44 45 46. هادي 47 48 44. Les engins. Voilà. Pour le moment.